السلام عليكم ورحمة الله وبركاته في حلقة جديدة من IBI Tips. الآن سوف نشرح لكم كيفية عمل مقبى لحام. كل ما نحتاجه في هذه الحلقة كيس، قطعة، مليحة، رصاص، قلم، رصاص، رصاص صغير، شرطة تونيك، شرطان، الكرتون لا ينفع، فقط خشب، بطارية ضغط، خمسة، شفرات، وفيش. أول الفيش آخره مخصوص وواقعي بهذه الطريقة، وصار تنحاس. الآن سوف نبدأ نجرب الشيء نحاس. المقاس نفعله بهذا. الثانية الآن سوف نفعل الثانية مثل. الآن انظروا الآن ناخذ الشرطانة سوف نضع الرسول. هنا شد
ثم نضع هذه على هكذا. الآن سوف طريقة صعبة فهم ينظر المنطقة. سوف نأخذ هذه ونجعلها على شكل ذلك. نوصلها دايركت على الطريق. ثم نوصل هذه بهذه هكذا. سوف نوصلها ننظر كيف وصلناها بهذه الطريقة. والآن بلصقها بشكل صعب. نأخذ الشريط الثاني. نوصلها بالأسفل. ألزق الشريط الثاني بالبطارية هكذا.
انتهينا. الآن سوف نضع هذه الآن حين مسكت التابلة الآن أذكر سوف أجرب. هي حامية جدا جدا جدا، دخلنا كيف تطعمنا. والآن نراكم في حلقة جديدة، ولكن أهم شيء لا تنسوا اللايك، الشير، سبسكرايب.